سلام يا حوات زحالف سمون قال لهم حدثتيهم مسلني زي ولا قدم قبل كو فيديو يراهمونهم حطوا لحاتكمني مع سياتا جي سي اس تبهال كاب مع اسكر دقنا هندالو مالنا ابزنا تيك توك كو فيديو لني اتيهم ايتسنونهم قلنا حن بحصر دبله تا جي سي اس تبهال اب 10 حد خفل زفتون وفتنا كاب قدماي كفلي ام زدالو كاب قدماي كفلي كلنا بانا مبصح ندي ግን አሎ ዝተፋለ አይነት ፈተናታት አሞንጎ ደሐልፈው በክገልጽዎ ሁሉ ብዛዓዲ ግን በኪ ስቴጅዮም ዝገልጽዎ ቅድሚ ሕጂውና ቲክቶክ ገሊጸ ነይረ ኪ ስቴጅ 1 ኪ ስቴጅ 2 ኪ ስቴጅ 3 ኪ ስቴጅ 4 ኪ ስቴጅ 5 እዚ ዝበሃላ እዚን ቅድሚ ዩኒቨርሲቲ ምእታዎም ቆልዑት ደሐልፈውን ማለት ሕጂቲ ኪ ስቴጅ ከምዚ ሓደ ነገር ደረጃ ትበጽሓሉ ደረጃ ማለት ሓደ ቆልዓ መጀመርታ ምስ ጀመረ ታ ኪ ስቴጅ 1 ሕጂ قداماي كفلي كلاي كفلي سالساي كفلي مارشيتي ناي مجمريا خمهار هولو دحرون رابعاي حمشاي شارشاي مس بصح انت كي ستيج 2 مالتي سوخاني دنبوبو صحف خوينوم شعود مهارو مالتي كي ستيج 3 خاني تا سكندري سكول اتيوم شابعاي كفلن شامنا كفلن اغايش كلو مالتي شعونا اشتيوم دلو غنا اغايشوم دلو سكندري سكول مالتي دحري كابتا شعاي كاني تا شعاي 10 حدا كاني تن كي ستيج 4 دبهالا حج كبيت تمرتنا بيت تمرتن اشتي حنت عمت كالطفوم حنت عمت كدحروم هوليوم بفلاي زانا كي ستيج 4 قال بيت مرتات كساب 10 كفلي كي ستيج 4 اي بلاني تاشع كفل حج مستم كي ستيج 3 يحوس ام مالتيو جن نورمالي شابعين شامناين كي ستيج 3 هوينوم بدحري هاني كي ستيج 4 تبهال كاني تاشعاي 10 حدا مالتيو ابا ام فوتون حج تا كي ستيج 4 تناي فتنا كي ستيج يا مالتيو تاجي سي اس تبهال دفتون لا كاب احلفهم مس حالف هاني كي ستيج 5 تبهال كلتا عمد كولج اللوهم وي اي ليفل نبلان 6 فورم نبلان بي تك استفعلالي شنو تصوعن هلنا ግን كي ستيج 5 تبهال اتن كلتا عمد اب 6 فورم صنيحهم شو يونيفرسيتي زات ولن مالتي بكي ستيج كلقص خلها حجي اتا كي ستيج 4 انا جي سي اس تبهال جروب مالتي تاشعي 10 حدا مالتي حجي كم زبعدنا ماتريك فتون خلو سبات 10 حدا ولي 10 خلت بصيحهم شعو كابتا شعي تمنسم دصنعو كوما عينت مالتي ابز عدون ولا لا كلها قداماي كفل اقداسي يكون بر اتم 10 حدا خفلي كابتا شعي كفل سمهارون قند عندي ابت فتنا زمصا مالتي ግን حج بجيغا خيتردو نابنت حد قلع ابز عاد نحدي صن حسيغا بشامناي كفلي تخيل تاشعي كفل تاتيوسي صبو قالو مالدي خينبل نو توم تاشعي كفلون كساب شامناي تمهارو يو او دبصحم منالبات ገለገለ ወለዲ ደቅና ገናም ደሎ ይልኩም ሸለል ከይትብሎም ሻባዓ ይደሎ ወደይ ሻድሻ ያደላ ጓለ ሻሙና ይደሎ ደቀይሞኒ ይልኩም ሸለል ከይትብሎም አፍታ ሻዓ ክፍሊ ሓደ ቆል አንድ ትምህርት ላይ ጸንሑ ሃንደበት ምስቶም መሳቱኡ ወዳደር አይከልኒ ኦኬ ግን ቀዳማይ ክፍሊ ስጋብ ሻሙና ክፍሊ እንድሕዳ ጉቡእ ኩማሃሩ ጸኒሖም ካብታ ሻዓ ክፍሊ ክሳብ 10 ሓደ ክፍሊ ሽዑ እተን ኪ ስቴጅ 4 ድበሃላ ኮይነን እታ ጂሲኤስ ውን ክንብላን ኸልና ማለት እዩ ስለዚህ ሓቶትኩም كما عسكن الدالوم سلازبلكم كاب مجمرتو عينهم ايتقليو ግን بفلايتن كاب تشعك فلن لعلها انت كي ستيج 4 دبهلا ترد بلا عامتين مالتي اوكي اي هوب زي اتمرسلكم ثانك يو سو ماتش برحماتي